دجاج محشي بالفريكة. شايفين كيف الفريكة اللي حشينا فيها الدجاج مفلفلة وطعمها بجنن. ويا ريت لو أول مرة بتشوفوا قناتنا إنكم تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس. وكمان طلب صغير، لو حضرتوا الفيديو لا تنسوا تضغطوا على زر الإعجاب لأنه بيرفع الفيديوهات وبتكونوا سبب في نشر. ما رح أطول عليكم أكثر من هيك، ويلا على المطبخ. كخطوة أولى بدي أنظف الفريكة لو فيها حصى أو أعواد أو ما شابه. زي ما انتوا شايفين رح أبعد بين الحبات ورح أشوف أي شي ممكن إنه يأذي الأسنان. التنظيف رح يكون على أكتر من مرة ومش مشكلة، رح تلاقوا فيها صعوبة ولكن أكيد بتطعمها. الخطوة الثانية رح أجيب طنجرة ورح أحط فيها فنجان من زيت الزيتون، والأفضل لا تستبدلوه بالزيت النباتي لأنه بزيت الزيتون كتير أطيب، لكن لو مش متوفر عندكم استعملوا النباتي الجود من الموجود. تمام. بكون فارمة حبة بصل رح أتبلها مع الزيت ورح أحركها لحد ما يدبل معي البصل، وبضيف عليها رشة ملح. بعدها رح أنزل عليها الفريكة بعد ما غسلتها أكثر من مرة. رح أحركهم كلهم مع بعض وننتقل للخطوة اللي بعدها. رح أضيف عليهم بهار مشكل بالكمية اللي بتحبوها. احنا بالنسبة لنا بنحب نكثر بهارات لحتى يطلع طعمهم بالأكل. بنضيف عليها كمان فلفل أسود وكركم وقرفة، ثوم بودرة، بصل بودرة، وأكيد ما رح أنسى الملح. ممكن تحطوه بالأول بعد البصل وممكن تحطوه هلأ زي ما بتحبوا. بحركهم منيح لحد ما تختلط كل المكونات اللي عندي مع بعض. هون ضفت كمان ملح، أنا حسيت الخلطة شوي بدها ملح، فرح أغمرهم بالمي المغلية أو ممكن تحطوا مي دافية وتغلى على راحتها. تأكدوا إنهم مغمورات. رح أخليهم على نار هادية وببلش أحضر تتبيلة الدجاج. لتتبيلة الدجاج رح أحط بصحن ملح، فلفل أسود، كركم، بهار مشكل، قرفة، بابريكا، ثوم بودرة. الكميات حسب ما بتشوفوه مناسب، ما في كميات محددة. رح أضيف عليهم ملعقة صغيرة من صوص الطماطم، ملعقة كبيرة من دبس الفليف للحار. هالوصفات أنا حضرت لكم إياهم مسبقا على القناة، فكل الروابط راح تكون بصندوق الوصف. لا تنسوا تشيكوا عليهم بعد ما تخلصوا الفيديو. وفوقهم ملعقة زيت وملعقة خل بلسمك، ولو مش متوفر ممكن تحطوا خل تفاح. وضفت كمان عصير ليمونة. بخلط كل هالمكونات مع بعض، وضروري تدوقوها لحتى تعرفوا هل محتاج ملح أو لا. التتبيلة هاي متأكدة إنها راح تعجبكم. هلأ لما بدي أحشي الدجاج راح أحط لكل دجاجة ملعقة شاي من الملح جواها، وراح أضيف جزء من الخلطة جواها كمان، وراح أتبلها كمان مرة من برا. الهدف إني أتبلها من جوا كمان إنها تاخد الطعم منيح وتكون أذكى. يعني بس لو تبلناها من برا ما راح يكون كتير ظابط الطعم، فبتأكد إنه كل الأجزاء اللي جوا الدجاجة وصلها التتبيلة. هلا أجي دورنا أتبلها من برا، بس قبل ما أتبلها راح أعمل شقوق لحتى تتغلغل الخلطة باللحم، وأكيد راح تعطي طعم أذكى. الأفضل إنكم تتبلوها من الليل وتخلوها بالثلاجة لحد ما تطبخوها، ولكن أنا كنت مستعجلة فتبلتها وحشيتها على طول. بعد ما خلصت عندي التتبيلة وتبلت كل الدجاجة صار وقت الحشي. حطيت الفريكة كلياتها جوا الدجاجة أو قد ما أقدر، مش كلها، فحشيتها على الآخر، ما خليت ولا فراغ. لو منتبهين شو عم بعمل بالملعقة بدفش كل الفراغ ممكن يكون موجود وبحط فريكة قد ما بقدر. طبعا الفريكة مستوية استواء كامل. كل ما كنتوا كريمين بالفريكة جوا الدجاجة
كل ما كان الطعم أطيب. بس خلصت حشيها، سكرتها بالعود لحتى ما تطلع الفريكة لبرا. جبت كيس شواء، حطيت فيه ملعقة صغيرة من الطحين وخضيته وكتيت الطحين. حطيت الدجاجة جوا وسكرت عليها وعملت فتحة صغيرة من أعلى الكيس. لأول مرة حتستعمل الكيس ممكن تقرأ التفاصيل على علبة الكيس، وهاي المعلومة كتير مهمة. فتحت من أعلى الكيس بالمقص لحتى يطلع الهواء الزايد. فتحتين 3 بكفوا بس يكونوا كتير صغار. أنا بحب أحط بالصينية كوبين مي مغلية ليساعد إنه الدجاج يستوي ويتحمر بدون ما ينشف، فبضل طري يعني. بالنسبة للفرن راح أكون مشغليته وأنا بشتغل بالدجاج على درجة حرارة 180. بعد بربع ساعة لما أدخل الدجاج على الفرن راح أنزل الحرارة ل 180. بده تقريبا ساعة ونص للاستواء. وهيك بعد ما جهزت، شايفين كيف بتفتح النفس؟ الله يديم علينا وعليكم النعم ويرزقنا نعيم الجنة يا رب، احكوا آمين. ولهون بتكون وصفتنا خلصت لليوم. بتمنى تكونوا استمتعتوا ورجعتوا زيي. وأكيد كالعادة أي سؤال أو استفسار اكتبوا لنا تحت بالتعليقات. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب حتى نضل ننزلكم فيديوهات حلوة. شكرا كتير لمتابعتكم ويعطيكم ألف